بالله لغة البني يزينا منها، بجاه ربي لغة المرمى وباش نبنيو يزينا منها. وسي فرجة شامبرز قول له يزي من التدوينات ولا نحيوا له ال compte اخويا وكاش فكوا له التليفون. فما برشا باش يقول لك ال clubiste صحيح ما يشجعش الترجي، وثم برشا من الترجيين يقول لك خويا ما حشناش بيكم وما تشجعوناش، ما يهمنيش فيهم. انا نتكلم هنا كاعلامي محايد. السلام عليكم الناس الكل. اول شيء مبروك النادي الافريقي انتخاب هيئة جديدة على راسها سي محسن طرابلسي اللي يحظى اجماع من جميع مكونات وجماهير النادي الافريقي، وايضا يحظى بقبول سي فرجي تشامبرز. بالله مادام اليوم صفحة جديدة في تاريخ النادي الافريقي والناس الكل تعرف شنو المشاكل تعدينا بها في الفترة اللي فاتت، فما message نحب نوصله لسي محسن طرابلسي والناس اللي معاه. بالله لغة البني يزينا منها، بجاه ربي لغة المرمى وباش نبنيو يزينا منها. برج خليفة تبنينا هنا في 4 سنين، واحنا من وقت سليم الرياحي من 2013 ولا 2012 واحنا نبنيو في النادي الافريقي ولتو ولا كملت هالمرمى. خويا يرحم والديكم، يزينا من لغة البني ويزينا من لغة التاسيس ويزينا من لغة التكوين. النادي الافريقي فريق يلزم يلعب على الالقاب. هاو بحذاكم فرجي تشامبرز كما قال تصريح سي خونا مختار بودبوس مع سي اسلام المدب في راديو مسك انه ال6 مليارات اللي جابتهم اسبيرونس في ماتش احنا جبناهم في نهار في لدخه، وعندنا تشامبرز وما نسحقوش اللغة هذه نتاع المليارات. بالله يزينا من اللغة الشعبوية ويزينا من ضربان اللغة. راهي النادي الافريقي والنجم الرياضي الساحلي والنادي الصفاقسي والملعب التونسي وال CAB ومستير وكلهم راهو في حاجة ماسه الى مداخيل قارة باش يوليوا قادرين انهم يطلعوا في ال level ويطلعوا في ال niveau نتاع اللعب باش اسبيرونس بيتا تتحسن ولا اي فريق يشارك في مناسبات خارجية يتحسن. donc نرجع للنادي الافريقي اللي يعنيني. النادي الافريقي، سي محسن انت والجماعة اللي معاك مبروك عليكم اخويا المهمة جديده، وهذا التكليف ماهوش تشريف فقط. عندكم 3 سنين في ايديكم خويا، ورينا باش تعملوا ونحبوا النتائج. يزينا من القعباجي ويزينا من خرطر ويزينا من الكلامات، وخليه اثار النادي داخل النادي ويزيهم من الفضايح. وسي فرجي تشامبرز قول له يزي من التدوينات ولا نحيوا له ال compte اخويا وكاش فكوا له التليفون، نحيوه ما عادش نهار كله كل درج ومهبط لنا تدوينه. خويا يزي بالبركة، راك تحب على هيئة منتخبه هاي جاتك هيئة منتخبه، وتحب على سي محسن طرابلسي رئيس هيئة هاو جاك سي محسن طرابلسي. دخل يدك في مكتوبك وخرج الفلوس خلينا الناس تخدم. واضحة. هذا بالنسبة للنادي الافريقي. نرجع تو للترجي الرياضي التونسي. انا خويا الترجي الرياضي التونسي راهو خصمي ماهوش عدوي، c'est un adversaire ماهوش mon ennemi. في تونس ما نحبش الترجي، خارج تونس ما نحبش الترجي، اما نشجع. ايش معناه؟ معناها اللي عملوا جمهور الترجي في الجمعة هذه في ال USA ما عملته حتى شركة marketing وما عملتوش وزارة السياحه. باش يفهموا الناس المسؤولين عن الرياضة في تونس انه الرياضة وكره القدم ما هيش مجرد لعبه بين 11 ضد 11 ولا 5 ضد 5 ولا 6 ضد 6، راهي industrie، راهي صناعة تدخل مليارات. البرازيل اقوى دخل عندها من اللاعبين تاع كره القدم اللي ينشطوا لبرا واللي يدخلوا في المليارات. اليوم اللي عملته الترجي وجمهور الترجي والصور المزيانه اللي شفناها وال craquage اللي عملوهم واللمات اللي عملوهم وال ambiance اللي عملوها، c'est extraordinaire، c'est un excellent marketing وتسويق لتونس وصوره تونس. مبروك للترجي، ومحلاها التصويره نتاع مشجعين من نجم ومن CSS ومن CAB ومن الافريقي ومن جمعيات اخرى مع الترجي. لو خارج تونس الكلنا توانس. فما برشا باش يقول لك يزينا من ضربان اللغة من الشعبوية، وفما برشا باش يقول لك ال clubiste صحيح ما يشجعش الترجي، ماهوش صحيح. وثم برشا من الترجيين يقول لك خويا ما حشناش بيكم وما تشجعوناش، ما يهمنيش فيهم. انا نتكلم هنا كاعلامي محايد، نتكلم كتونسي عامل un bon كيف كي نشوفك تصاور هذوك ونشوف ستوريات ونشوف الفيديوهات ونشوف ال réaction نتاع وسائل التواصل الاجتماعي وتاع القنوات الرياضية والمواقع في العالم الكل كيفاش تتكلم على تونس. c'est vraiment extraordinaire. bravo للترجي، برافو لجمهور الترجي. كي نرجعوا نلعبوا مع بعضنا في تونس في الدربي هذاك موضوع اخر. donc نختموا، الرياضة في تونس راهي هي احسن سفير للتسويق للكرة وللبلاد وللسياحه التونسية. merci l'Espérance.